سلام حبوباتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نهاركم سعيد اليوم. الله يجعلكم تكونوا على خير وفي احسن ما يرام كالعاده. كان اليوم انا خرجتكم معايا عاوتاني خريجة ان شاء الله، غادي الجبال ديال واحد الجبال هنا تيقول لهم جبال بلونو. نشوفوها كي دايرة، ما عمرني جيت لها، اول مرة غادي نجي لهاد البلايصه. المهم المناظر من بعيد تيبان لي مع الموطور ما يمكنش نفيلمي لكم كلشي، كان عندي التليفون خاشيه في ال sac. دابا وقفنا واحد البورغو سميتو بورغو بلاطة، نشربو قهوة وعاد نتمشاو ان شاء الله. انتي غادا كطلعي في العلو، المناظر زوينة هائله، واخا قد ما نفيلمي لكم ما غيجيش بحال راكم تشوفوها. شوية شوية ديال الخوف كاين، ولكن داز كلشي بخير وعلى خير. هاد الطريق هادي اللي طالعين فيها راه قلبي كيضرب. المهم غنقول لكم انها صوبوها في الحرب العالمية الاولى في 1914 حتى 1918 ومده قليله. قال لك وباقي لحد الان تيستعملوها واحتفلوا بهذيك المرة بان وصلت 100 عام ديال وهي خدامه. حبيباتي حنا وصلنا للبلاصه العالية اللي في الجبل. تنتمنى ما يضرنيش راسي حيت انا شوية مع العلو بزاف كيأثر عليا الحال، ولكن هاد الساعة رانا بخير. يلا وان شاء الله نشوفوا داكشي الاخر اللي باقي. المهم هاد البلاصة حبوباتي حنا وصلنا على خير ودخلنا لبيمبي، بدلنا ولبسنا حوايج خفاف ديال على حساب الصاد وطلعنا كنتمشاو. يلا معنا تشوفوا واحد، نوريكم واحد شوية لحقاش داكشي كثير باش يبان لكم في 12 دقيقة ولا 10 دقائق. حبوباتي بغيت نحاول عين نوريكم اللور كاين الجبال عاليين، ولكن واحد المنظر زوين ما غيبانش لكم. كاين بحال شكل شوية ديال جهتهم وما كاين بحال شكل الضباب، ولكن منظر هائل رائع. ما نقول. شوفوا بوكيت الورد اللي جاني، جمعوا ليا راجلي وحنا كنتمشاو. احسن بوكي ديال الورد، بالورد البلدي. لالا جاب ليا بوكيات بزاف، ولكن هذا زوين حين جمعوه هو بيدو وقادو ليا. شوفي هذه داليه ديال العنب دايرينها هنايا، حتى هي زوينة. شوفي العنب كي داير تبارك الله، باقي ما طيبش، رجع ربما ان شاء الله يطول في العمر، رجع فيه ملي طيب خلنا يعني كدات داكشي ريحته زوين هنا. عرفتي ريحه الكرموس كتعطي زوينة عندهم ريحه. هنا الناس ديالهم ما نقولش لك، ناسهم شحال ظريفين، عزيزين الهضرة، عزيزين الجميع. Però è brutta, mamma mia. Per noi che non siamo abituati, se incontri una macchina. هانتي شوفوا انا مناظر زوين هنا. غاديين باش كنمشيو ل Airbnb اللي كنباتو، كنجلسو فيها، نباتو فيها. ها هي نديكم تشوفوها. غير هي عيبها الواحد انها vegana. بالحق انا ما تيهمنيش اللحم اصلا، ما كناكلش اللحم الا ما كنت عارفاه، يعني كناخذ الحوت ولا سميتو، ولكن هما كيديروا كلشي غير خضار ما كيديروش اللحوم نهائيا. نشرب انتو المهابط من الجبال، ما نقولش لكم كيشهي بارد الله. غنشرب منه نقول بسم الله. انت البنات كنت غاديين لوطيل تنتمشاو على رجلينا ويبان ليا تسمع الفرارج ولا نجي نصورهم لكم، ما تشهيتوش عليهم الرفيسه. الله واحد القصيعه ما نقولش لكم ديال الدجاج بلدي على ما زينات، وعجبتني عيبه نسرق الدجاج هنايا تبقى ليا عيبه. كوني غادا تمشاي ما نجيو فين نوصل، داكشي زوين زوين زعما كان. ها Airbnb اللي بيت كنباتو فيها، نقولش لكم داكشي زوين، كاين الهدوء، واحد الهدوء ما كاين فيها حتى شي حد، كاين غير انا وراجلي تقريبا، هما اللي الدرار مساكنين ليه. شوف انا منظر من هنايا كتجلسي، باقي دابا شوية الحال سخون باش نخرجوا برا. المهم هانتوما راه من شحال زوين من هنايا. البيت ديالنا راه هو اللي شرج محلول، حيت كاينين ما فيش بيوت بزاف، داكشي قليل ولكن داكشي زوين ومرخف. دابا ما ندخلوش لحقاش اصلا طلع عي البيت خدينا عي بيت فيه الدوش ديالو. انت داكشي زوين. حنا هربنا من الحيوط، ما نبقاوش داخلين الحيوط. شوفوا هنا لتحت كي غارسين دايرين الجرده، كيجبدوا داكشي طبيعي اللي كيطيبوا لنا، قال لك داكشي اللي كيطيبوا لينا لالا كلشي من هنايا، شلاضه وداكشي اللي كيجيبوا كلشي طبيعي bio، اللوبيا البصله دايرين كاع الخضاري كاع سميتو، كيطيبوا غير الخضرة وداكشي دايرين هنا. كل هاد البلاصة فيها الفلاحة ديالهم. حبوباتي احنا وصلنا وخرجنا، بدلنا حوايجنا وخرجنا نتمشاو. ما نقولش لكم واحد المنظر هنايا ما تخيش ترجعي للمدينة نهائيا، كنتي باش تبقاي جالسة وترتاحي. حنا جالسين دابا، دخلت جيت ال Airbnb، ما باغاش كاع ندخل داخل، حنايا جالسين برا هاد الساعة. المهم ارتاحوا شوية بين ما ندخل خويا نتبرد باش نوجدوا راسنا للعشاء نتعشاو بالخضره اليوم. المهم ندوزو بقيت، وكنتمنى تكون عجبتكم معايا عاود اليوم نهير اني صافي ما نبقاش نزيد نفيلمي لحقاش ما يمكنش فيلم الفيديو غندير لكم طول من هكا. بغيت نقول لكم كنبغيكم وتنحماق عليكم، ونتمنى ان شاء الله نلقاكم في فيديو جديد في قريجه جديدة وفي روتين جديد. ما تنسونيش ب like و j'aime. bye bye حبيباتي، وتضغطوا على الجرس. bye bye.